على الشاب اللي مات الاسبوع الماضي سي وليد الفرشيوي. 1 2 3. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بعد ذلك غادي نمشيو للنشيد الوطني المغربي. مشرق الأنوار منتدى السؤدد وحما دمت منتدى وحما عشت في الأوطان بعلا عنوان ذكرى كل جلال ذكرى كل لسان بالروح بالجسد هب فتاك لب نداك في فمي وفي دمها وكثر الغنى. إخوتي هيا لعلا السعيا نشهد الدنيا أن هنا نحيا بشعار الله الوطن الملك. تحية الحضور الكريم مرة أخرى، دائما ونحن في إطار فعاليات المهرجان الثقافي والسياحي الأول الذي يقام بمدينة الخميسات في الدورة الأولى. هذه الدورة الأولى donc للتصحيح، السيد اللي توفى قلت الاسبوع اللي فات راه في المهرجان ديال تيفلت، donc هاد الامور راها واضحة. اذا نحن دائما نعيش فعاليات هاد التظاهرة المميزة. كنهضروا دابا على الخيل، اما داك الشيء اللي غادي يجي من بعد راه غادي يكون حتى هو مميز لان واقفين عليه الناس ديالو، الشأن الثقافي الرياضي وما الى ذلك. حنا كنهضروا الان على هاد الفعاليات ديال التبوريضه ديال الفروسية التقليدية اللي تقامت في هذا الفضاء لاول مرة في النسخة الاولى، ومن خلال هاد التظاهرة المميزة اللي كنشهدوا حنا كمقدمين ديال الصراب بشهادة الاخوة مقدمين الصراب اللي راهم حاضرين، وبشهاده الناس الخيالة، وبشهاده الحضور المكثف اللي كان حاضر معنا البارح، جمهور غفير. راك شفتوا البارح واحد رواج اقتصادي كبير، والفضل ديالهم بطبيعة الحال كيرجع للسيد رئيس مجلس البلدي السي حسن ميسور والاخوة اللي ساهرين على التنظيم ديال هذه التظاهرة، على راسهم السي بطيح وكذلك السي زهار وكذلك كاع الاخوة اللجنة المنظمة كل واحد باسمه. وكنشكروا السيد العامل على اقليم الخميسات اللي تا هو مد يد المساعدة لانجاح هذه التظاهرة. بالتالي عندنا مولود صغير اليوم في الدرجة الاولى او السن الاول، وغادي يمشي ان شاء الله الى ما لا نهاية. كيوعدكم السيد رئيس المجلس البلدي قبيلة من خدم معنا صوره على ان السنة المقبلة ان شاء الله غيكون في اعلى المستويات، ومن خلال المقدمين اللي كيشاركوا دائما في الاقصائيات والناس الاخرين المقدمين اللي باغيين يشاركوا، كنوجهوا واحد الرسالة للشركة الملكية لتشجيع الفرس والناس اللي كيقوموا وكيوقفوا على الشان الرياضي والشان ديال الفروسية التقليدية، على راسهم الجامعة الملكية للفروسيه المغربية، على ان مدينة الخميسات كطالب بانها غادي تبقى تنظم الاقصائيات المؤهله لكاس الحسن الثاني للتبوريضه بهذا الفضاء. وعطينا شي تصفيقات تكون حارة. لنسيتي ميثي كلتي يظني كل مازيغن، لنسيتي ميثي كلتي يظني كل منين ويستيرينينا يسال تيرين زكا إدمر نسن زكا الخواضر نسن زكولاون نسن ربي يظني حفظينا ثمين. لنستور زكا ربي أدياوي ربي تيسير يا ويدير رميتنا كل نسن بخير وعلى خير. لنسلم ميريتي كلتي يظني كل نبذاذن يكون المسؤولين كل خثار يشان هيسول ذاتوش إوياذ ثيسين غد التراث اللي كان أمقران يسيوضي تيسيواض تيزين تلف لا تسقى العاصمة نزمور تندين في الخميسات. لنسلم ميري كل الصريب الصربات النادي وسان كل ثربيعين نادي الدان تفايد السفوقلون سعيد العرش قد ذكرى 25 يتربع صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله وايده على عرش اسلافه المنعمين، املين من الله العلي القدير ان يعيد عليه امثال هذه المناسبات بالخير واليمن والبركات، وان يشد ازره بولي عهده الامين الجليل مولاي حسن. وصنوه مولاي رشيد وسائر الأسرة الملكية الشريفة، إنه سميع مجيب. باش ما نطولوش عليكم، ما تشمشوا شيء كثر، كنطلبوا لكم السلامة وكنشكروا من جديد الفيدرالية الإقليمية ديال مدينة الخميسات على رأسها السي رحو بالطيح اللي كنطلب منكم تشكروه وتصفقوا عليه تصفيقات حارة، هو اللجنة المنظمة اللي واقفة على هذه التظاهرة وعلى هذا المحرك باش انه يكون واحد المحرك اللي هو مميز رقم واحد في اقليم الخميسات. هذه راه ما كنشكروهش هو بوحده، كنقولوا على ان كاع هاد البرديه كيتبوردوا في مجموعة ديال المقامات، مجموعة ديال المواسم، مجموعة ديال الجماعات. هذا رقم واحد يبي وواي يا كايمازيغن ايوز نون ثمير نون ثمير نير شيغان. اذا اللحظة غادي ندوزوا للسي حسن ميسور يقول لكم واحد الكلمة صغيرة تا هو بهذه المناسبة. نتفضل سيد رئيس المجلس البلدي السي حسن ميسور، نسمعوا منه كلمة شكر. اعطيونا تصفيقات حارة على رئيس المجلس البلدي، ها هي، لان التظاهرة اول مرة كيستجب لها رئيس بحال هذا للناس، لانه واخا ما عندوش فكرة اليوم ورينا له شنو هو التبوريده التقليدية وشحال ديال السراب والكم الهائل ديال السراب والاهتمام ديالنا بهذا الموروث الثقافي. سي حسن ميسور. شكرا سي نبيل، السلام عليكم ومرحبا بكم. وخدت في الختام مرحبا بكم في مدينة الخميسات، وفي هذه المناسبة هذه كنبلغكم السلام ديال الاخوان ديالكم في المجلس الجماعي اللي هو كينظم هذا المهرجان الامازيغي للثقافة والفنون في نسخته الاولى تحت شعار الامازيغية رهانه وافاق. وكتعرفوا على انه المجلس الجماعي ابى الا ان يشرك التبوريضه ضمن فعاليات هذا المهرجان، لانه كانت كدار اسابيع سياحية وثقافية، كندير اسابيع ديال معرض الكتاب، ولكن دائما ما كانش كدير التبوريضه اللي هي تراث محلي، تراث امازيغي، تراث مغربي. ما يمكنش يدوز شي مهرجان بلا ما تكون فيه التبوريضه، وحنا كلكم كتشوفوا رغم الامكانيات المادية اللي هي المحدودة ديال الجماعة، رغم داك الشيء اننا استطعنا بتضافر الجهود ديال الاخوان كاملين، وعلى راسهم الفيدرالية الاقليمية للفروسيه والتبوريضه والمكتب المسير السي رحو والاخوان اللي جيت نبقى نقول السميات ما غنساليش. كنذكر زهار، كنذكر مصطفى العلوشي، كنذكر واحد العدد ديال الاخوان، سي نبيل ديالنا اللي هو كنا يكون معنا في وقت اخر، ولكن فضل انه يكون في التبوريضه. لا بد هنا بهذه المناسبة باش نوجه التحية لكل هاد الفرسان والخياله وكاع الجمعيات اللي شاركوا معنا، وكانت المشاركة بامتياز والحمد لله. كنحمد الله ونشكروه لانه داز كل شيء بخير وعلى سلام وما تقاس حتى حد، ما الحمد لله هادشي اللي كاين واخا راه المكتب كيكون، الحمد لله على كل شيء. لا بد ما نشكر بالمناسبة السلطة المحلية وعلى راسها السيد عامل اقليم الخميسات اللي وفر لنا جميع الظروف اللوجستيكيه باش تكون، وكذلك رجال الامن ورجال القوات المساعدة اللي هما خدموا كثير مساكن، والوقاية المدنية والموظفين والعرضيين وجميع الاخوان اللي شاركوا من بعيد او من قريب لانجاح هذه التظاهرة. كنضربوا لكم ان شاء الله الموعد السنة القادمة، وغتكون ان شاء الله مستوى احسن من هذه، لان غنوفروا الامكانيات لا اللوجستيكيه لا المادية باش تكون ان شاء الله اكثر من هذه. وغتبقى هذا كما قال السي نبيل احرار، هذا المولود اللي غيبقى نحتفلوا به كل سنة، نديروا ليه كما كيقولوا النصارى l'anniversaire، نديروا الثاني والثالث والرابع، ومشينا حنا ويجيو الناس اللي مورانا ان شاء الله. وكنشكر بالاخص السي احمد بن عقالي صديق ديالي وكان رئيس ديال الجماعة، وانا تفاجئت فيه، تفاجئت في الفرقات ديالو والفريقين الاخرين، تبارك الله عليكم وشكرا مرة اخرى. والصفيقات حارة للسي رحو، وشكرا سي نبيل. شكرا سيد الرئيس، شكرا لكم جميعا. واحد الشكر خالص الناس اللي فتحوا لنا الابواب ديالهم وعطاونا الماء، اللي شربوا هاد الخيل كاملة وشربوا هاد الخيالة كاملين وشربوا هاد المحرك. وكنشكر السي صديق وكاع الجيران ديالو كاملين، كنوجه لهم واحد التحية من هاد الفرسان، الله يزيدهم خير ديال الدنيا وخير الاخرة. غير نسيت قبيلة ما قلتلكش لينا السي نبيل كما قال، انا كنت كنعيش مع الاخوان هادو ديال التبوريضه، وكانوا دائما كيعانيوا من مشكل ديال المحرق، بحيث انه كانوا كيديروا الاقصائيات، كيمشيو للقنيطره وكتعرف شحال ديال المصاريف تهزوا الكاميونات وهذا. انا كنوعدكم ان شاء الله مع الاخوان في المجلس على اننا هذه البقعة راه هي كتمتلك الاملاك المخزنيه، وغنطالبوا الجماعة باش نشريوها منهم باش نخليوها لكم تبقاو ديروا ان شاء الله. هذا غنخليوها باش نديروها محرك ديال التبوريضه باش تبقاو تبوردوا وقت ما بغيتوا وداك الشيء، وما تجيش حتى شي بلاصة اخرى ان شاء الله. لكن يبيوا ولا سيطرقوا مسمير. تبارك الله عليكم. اذا ان شاء الله الفعاليات ديال هذه الدورة الاولى للتبوريضه، اما البرامج الاخرى راه مازال مستمرة ان شاء الله الى حدود 10 في هذا الشهر هذا. وغادي نختتموا بواحد الطلقة ختامية كشكر ان شاء الله الرحمن الرحيم لكاع الحضور الكريم، وغادي نعطيو للسي احمد بعقه قيدوم ديال الخيالة ديالنا بتراضي ديال المقدمين بطبيعة الحال الا ما كانش عندهم المانع. غادي يدير انطلاقة وحده directe بحال راه غادي نتبوردو باش الخيالة كاملين يكونوا على بال. بسم الله بالي وحافظ الله والمكحل دك. يلا عطونا شي طلقه تكون موحدة مميزة واخا البرديه. تبارك الله عليكم والشكر خالص للجميع. وبالي وبالخلاف سيدي والحافظ الله والمكحل راك الله يهديك هذاك وركب اخويا ركب.